السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو عايزة تعملي بقى وصفة سهلة وسريعة وطعمها حلو ومنجزة في الوقت اللي احنا فيه ده وقت رمضان وقبل الفطار بربع ساعة بالكتير قوي، هتقومي تعمليها هتطلع طعمها حلو جدا. وكمان فيها ميزة بقى ان احنا مش هنوسخ فيها بقى حلال كتير وصواني، فدي هتبقى سهلة جدا بقى ومش هتحسي بقى بكركبة في المطبخ ومواعين كتير بعد ما تعمليها. تعالوا نعملها بقى مع بعض، بس في البداية نصلي على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ما ننساش طبعا نشترك في القناة ونفعل الجرس ونضغط اعجاب ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ الوصفة بتاعتنا. وبالمناسبة الوصفة بتاعتنا دي عايزة اقول لكم ان هي بصدر فرخة، بس بتعملي كمية كبيرة جدا. تعالوا نبدأ فيها. أول حاجة الصينية اللي انت هتستخدميها هتحطيها في الفرن، هنبدأ نعمل فيها الوصفة. أول حاجة هنجيب كده معلقة من السمنة وعليها بقى شوية من الزيت كده على النار، ونسيبها تسخن كويس جدا. وبعد كده عندي بقى صدور فراخ، قطعة بس من صدور الفراخ، يعني مش هنزود، صدر فرخة بس، وقطعه مكعبات بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهبتدي ان انا بقى اوزعه كده في الصينية وهي سخنة طبعا عشان الفراخ ما تنشفش معايا وتاخد لون طبعا بسرعة. بعد كده نبدأ ان احنا نبهرها بقى بشوية بهارات صغيرة. هنحط معلقة من البابريكا، معلقة صغيرة، معلقة من التوم البودر، ومعلقة من البصل البودر. وممكن على فكرة ان احنا نتبلها يعني قبل ما نحطها على النار. وبعد كده نص معلقة صغيرة من الفلفل الاسود. نقلب بقى كل الكلام ده كده مع بعضه لحد ما تبدأ الفراخ بتاعتي تاخد لون. شايفين بقى الشكل اللي انتوا شايفينه ده؟ هتبدأ بقى الفراخ تاخد لون، نقلبها على الجنب التاني على طول. ومش هننسى بقى ان احنا نحط نص معلقة صغيرة من الكاري، وبعدين او برضو ممكن نحط كركم، مفيش مشكلة. وبعد كده نبدأ ان احنا نقلب بقى الكلام ده كله مع بعض. وبعد كده هنسيبها بقى تتحمر شوية صغيرة، مش هنزود عليها قوي في التحمير. عايزة اقول لكم هي فعلا وصفة سهلة جدا، وصفة منجزة. نركن بقى شوية الفراخ كده على جنب. وبعدين عندي بصلتين ثلاثة كده، ابتديت ان انا افرمهم في الكبة، بس مش بفرمهم فرم ناعم، يعني لازم يعني عشان ما تبقاش برضو ايه، احنا مش بنعمل كفتة، يعني بنفرمها بس نص فرمة كده. وبعد كده ابدأ انزل بيهم على الفراخ بتاعتي، او انتوا قطعوها قطع صغيره لو ما عندكوش كب. هنزل بقى على الفراخ وابتدي ان انا اقلبها كده لحد ما تبدا تاخد لون، وطبعا ريحه البصل بقى تطلع وتتشوح كلها مع بعض بالشكل اللي انتوا شايفينه. هنبدا ان احنا نحط ملح. وبعد كده بعد ما اتعملت بقى، بدات تاخد اللون معايا بالشكل ده، هنبدا ان احنا نحط عليها بقى اي خضار عندك، يعني بقى فلفل الوان، فلفل اخضر، اللي انت حباه بقى ممكن تحطيه عليها. تمام. يعني وصفة عايزة اقول لكم احنا بنزود الكمية علشان طبعا يعني ايه، بتبقى المكرونة طبعا طعمها حلو جدا، فبنزود بقى الكمية بشوية الخضار. وفي نفس الوقت طبعا بيدي طعم حلو جدا. ابتديت ان انا بقى احط الخضار بتاعي، الفلفل الوان وفلفل اخضر، وابتدي برضو ان انا اديهم تقليبه صغيره كده على النار برضو لحد ما نحس ان ريحتهم بدأت تطلع. وبعد كده ننزل عليهم بمعلقة من الصلصة. اهم حاجة بقى الصلصة دي، لان مش هنكتفي بعصير الطماطم، عشان هي دي اللي هتدي المكرونة بتاعتك طبعا يعني ايه، لون حلو. وبعد كده هنزل بقى بعصير الطماطم. تمام بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. يعني بجيب بقى كمية محترمة كده، يعني 3 4 طماطمات كده يكونوا حلوين عشان طبعا تاخد اللون الحلو. وبعد كده انا هزود مع عصير الطماطم ده هزود شوية من المية واسيبها تغلي، يعني نزود شوية مية ونسيبها تغلي. ولازم كمية السوائل تبقى كتير، يعني كمية السوائل تبقى كتير على المكرونة. وبعد كده انا استخدمت كيسين من المكرونة. هنبتدي ان احنا بس نحطهم كده. اول ما هنحطهم على طبعا مكرونه مسلوقه، اول ما هنحطها على الصلصه بتاعتي هتبدا ان هي تفك معاكم. وطبعا انا نسيت بس احط شويه من زيتون الشرايح، بيخليها طبعا طعمها حلو جدا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هي كده اتقلبت بقى كلها مع بعضها وكده بقت جاهزه. عايزه اقول لكم نسبه السوائل فيها برضو يعني دي كده كانت نسبه السوائل، حسيت ان هي قليله شويه. وفي نفس الوقت طبعا المكرونه ما نسويهاش تسويه كامله، يعني سووها تلت تسويه. وبعد كده حطيت على وشها الجبنه الموتزاريلا وحطيتها في الفرن. اخدت بس من تحت كده 10 دقايق، ومن فوق بقى تاخد الوش الجميل اللي انتوا شايفينه. فعلا قبل الفطار ب10 دقايق او ربع ساعه بالكتير كنت عاملاها وكانت خالصه. شايفين الجمال بقى؟ بصوا بسم الله ما شاء الله، وطبعا طعمها وريحتها قلب الدنيا. جربوها بقى وان شاء الله هتعجبكم جدا. وكمان سهله وسريعه ومش هتاخد معاكم وقت كتير طبعا، وخصوصا ان احنا صايمين وفي الجو ده محتاجين اكلات سهله وسريعه وكمان اقتصاديه. ما تنسونيش بقى في دعوه حلوه وانتوا بتفطروا. كل سنه وانتوا طيبين، رمضان كريم عليكم وعلينا ان شاء الله. بس كده وخلصت وصفه النهارده. استنوني في وصفات تانية. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.